لو مو تحصرون جوا ساحة، لو نفر واحد نغلبكم، نفر واحد نغلبكم وعلي وبعيدين. خلي يسلموني ويروحون يذبوه وينامون. مبروك للجمهور، مبروك كادر التدريب السبع، مبروك للاعبين الابطال، قتلوا لاجل الشعار. شو نقول للدوري؟ bye bye شرطه، bye bye زاخو، راح الدوري راح والعقل قطع، راح الدوري راح والعقل قطع. هذا الفوز نجدي القوقيه، علي محسن نجم المباراة، علي محسن مودرش العراق. راح يدق بالزهراء، والله راح يدق بالزهراء، الزعيم والله الزعيم. ما اشوف الفرق وينها، اريد واحد شوفوني اياه. انا زوراء لك انت العاب تجي تقارن وياي. جوا الساعة وناخذه، والدوري لنا الموسم، دوري زوراء. والله لو 100 مقعد، لو 100 مقعد ناخذ الفوز. 3 نقاط مهمة. الزوراء اليوم ادى اداء بطولي. الزوراء وين ما نلعب تردونا بالشارع نقلبكم شرطاوي، لا تتذكر بالزاوية، ها دبالك صرتوا انتم والجويه علينا هسه وعلى عندكم للبالكم. bye bye. كابتن جيت لك قبل المباراة قلت لك تنتهي 1-0، قلت لي الشرطة قوي، قلت لك احنا اقوى، قلت لك 1-0 تنتهي. انا زوراء للنخاع على عناد مروان شرطاوي، زوراء وغصبا على كل واحد يحكي احنا زورائيين. الرجال انا جوية، بس الف مبروك للزوراء. مبروك للأمة الزوراوي، مبروك للجمهور، مبروك للداخل الجمهور، مبروك للزوراء، مبروك الله يرضى على البطاقة ابو 15 الزوراء، مبروك. مبروك الجمهور الزوراء، ثاني شيء غلبتهم بملعبهم وبيت جمهورهم، ها بس ما وقلت لك اللعبة 1-0، خوش حكي، ها وما تاخذ الملعب كله لك، ها وقاعد جوا الساعة، خوش، ها وش يقول؟ يقول الزوراء ما ياخذ دوري، يقول جوا الساعة ونغلبهم، جوا الساعة واحسن من عندهم، ذبح. ان شاء الله الفوز، ان شاء الله، ان شاء الله. صداش وين اشوفه؟ ذبح ذبح علي ذبح، ملعب غلطه، ملعب غلطه، ملعب غلطه. علي ذبح ذبح ذبح، تعرف شنو ذبح؟ اذبحك وعلي. عقروقي ما يقدر انه وعلي، احنا النوارس، احنا المدارس والله. دوري احنا زوراء. هم نفوز جوا ساعة، هم نفوز جوا ساعة، يوم نفوز جوا ساعة، يوم نفوز احنا ساعة، يوم نفوز جوا ساعة. وراح الدوري راح والعقل قطع، راح الدوري راح والعقل قطع، راح الدوري راح. خلونا نسيم، واحنا صباد مال خضراء وقعناها، رحمة لابوك، صباد مال خضراء وقعناها. قناين علقه. عم الله بالخير عليك. علي شرطاوي هو شيء اكبر قاعدة جماهيرية، انا وين ما تريد اقعد واغلبك، وين ما تريد. جايبين جماهير الجوية وياهم، وما مخلين جماهير جابوها وياهم، وشرطوا علينا بالمقصورات، حصرونا بالمقصورات وفزنا عليهم. اداء حلو رغم غياب قوقيه، بس ما شاء الله يعني اليوم الفريق كل زين، وان شاء الله نحو اللقب. بعد خلاص ها هي الزوراء رجع لكم، لا شرطه لا جوية لا طلبه، الزوراء رجع يا عالم، الزوراء رجع رغم الظلم. والاتحاد، الاتحاد حارب الزوراء، صار 4 لعبات يحارب الزوراء، فد عندنا زلم بالساحة، ثبتوا اليوم هم زلم، ثبتوا هم زلم، دوري الزوراء خلي يحاربنا على الدار درجال، وعندنا درجال، ترى الاتحاد فاشل، اتحاد شلون عرفته فاشل؟ من يتعاقد راح ويا كاساس، كاساس مدرب، درب من يا نادي؟ اريد اسال الاعلام، يا نادي، خوش؟ يا نادي، اتحاد فاشل، رجع على الزوراء راد يعطي الدوري للشرطي، واليوم ثبت الزوراء انه مسباع، اسباع، هاي القوقيه، هاي القوقيه.